السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. هاي اليوم الدجاج. حبينا نشوفكم اياهن حتى لا تقولون قطع علينا. شباب هذا قدرت اجيب وياهن دجاج، بس ما عاد اعرف يا نوعية اجيب. انطوني رايكم شو اجيب يا نوعية. شباب الدجاجة حيرتني، بيض لها بيضتين 3 وتقطع اسبوع 10 ايام، ترجع تبيض بيضتين هيجي وترجع تقطع النوب. شنو قصتها ما اعرف، اللي عنده معلومة ينورنا شنو قصتها. اديش الذي لقي اسم، يمكن راح اسميه كاسبر. شنو رايكم باسم كاسبر؟ حلو. والدجاجة نسميها ميمونة، اسم ميمونة حلو. اذا حلو اكتبوا لنا بالتعاليق. اريد منكم مشاركات شباب ولايكات حتى نتونس. هاي دقت لنا قشور مال البيض ويا ملح، خليت لنا اياه كالسيوم.